هما كاباء راه الدم غالي فيهم، خاصهم يعرفوا بنيتهم فين هي، لانها ماشي ديال هذا النوع من التصرفات. منين سافرات ما عيطات ودابا مازال غايبة وما جاتش وكيفاش الليل طاح وهذا، خاصهم يفهموا. فالاب كيتحرك كيمشي في واحد ال couloir فين كاينه une buanderie، واحد البلاصة اللي غيكونوا مجموعين فيها les machines à laver، le sèche-linge، الحديدة هذا. من بعد ما كيكون داز على غادي نقولوا بيوت هذا، كيشوف ان الدنيا بخير وعلى خير. هنا من كيدخل لهاد la buanderie كيشوف شي حوايج اللي من المفروض ما خاصهمش يكونوا تما. مثلا الا قلت لكم blender، mixeur، واش خاصو يكون تما؟ كيلقى mixeur. ما حدو كيزيد يلقى شي حوايج اللي ما عندهم كيف قلت لكم ما يدار. كيلقى une scie électrique، غادي نحط لكم التصاور. هذا اش كيدير هادشي هذا هنا؟ شوية كتبان ليه في واحد الركنه، كيبان ليه الاكياس البلاستيكيه، شرف الله قدرك، بحال شكل القمامه. ويلي هادو شنو جامعين هنايا؟ كيبان ليه الشعر مدلي من واحد الميكا، كيتفزع. اللون ديال الشعر ديال بنتو راه عارفو.